هلا السلام عليكم. الآن احنا في جناح شركة كيترون في معرض إيفيا برلين. هذه الشركة متخصصة بالكيبوردات. طبعا في عندهم أشكال عجيبة غريبة، أنواع متعددة من الكيبوردات. بغض النظر يعني عن الشكل أو التصميم، في عندهم كيبوردات عادية، كيبوردات سيمبل، كيبوردات بزنس، كيبوردات جيمنج، كيبوردات كلاسيك. فخلوني بس أوريكم شيء بسيط. يعني هنا في 100 سامبل للأزرار تبع الكيبورد، فكل زر مختلف تماما. تمام. فمثلا في هنا زر سايلنت. وين السايلنت؟ والله ضيعته. المهم هذا سايلنت ما يطلع صوت. مثلا في هنا زر بيطلع صوت. فاهمين كيف؟ طبعا في ازرار، يعني كيف احكي لكم، يعني عند الضغط بيختلف الفيلينج على الاصبع. فاهمين كيف؟ فتقدروا تطلبوا المنتجات كيترون من موقعهم الرسمي. انا بسيب لكم الرابط اسفل وصف هذا الفيديو. الكتالوج جدا كبير. مع السلامة.